رجعت لقيت الواد ده خلع منك يا حماسه. حاضر يا باشا. اخد يا باشا كله في السليم يا باشا. القهوه كلها ناس محترمه يا باشا. رخص المطرح ده فين يا باشا؟ احنا القهوه كلها ناس محترمه يا باشا. ولما هم محترمين بيجروا ليه يا باشا؟ احنا زباينا كلهم محترمين يا باشا. اسمع، الواد هنا اسمه سافوريا، عايزه. ما اعرفش حد بالاسم ده يا باشا. اعدل كلامك عشان ما احطكش في دماغي واقفل لك المخروبه دي. الواد ده مطلوب بالاسم يا باشا. الواد ده معاه سلاح يا باشا، مسجل يا باشا، وممكن يعمل نوش ويطربق القهوه باللي فيها يا باشا. اسمع، فين ياض الفلوس اللي اتسرقت ومين اللي مدوركم؟ انت انا اللي هقول لك على كل حاجه يا باشا.